واخا نعياو ما نهربوا منه ضروري ما نرجعوا ليه. اليوم ان شاء الله غنوجد معاكم طويجين خفيف سريع صيفي اقتصادي، والبنه ما نقدرش نقول لكم عليها شي حاجة، جربوها وغتعرفوا علاش كنهضر. كنتمنى الفيديو ديال هذا النهار ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساوش تنضموا للقناة، تفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الوصفات، ونبداو على بركة الله. اول حاجة غادي نجيب طاجين غنوضع فيه شوية ديال الزيت، تقريبا واحد 3 المعالق كبار. غنوضع فيه بصله متوسطه اللي قطعتها على شكل مربعات صغيرة، غنضيف عليها جوج حبات ديال الطماطم اللي قطعتهم ايضا على شكل مربعات. غنخلط هاد العناصر وغنبدا نضيف التوابل. غنوضع شوية ديال الملح، معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال الخرقوم بلدي، معلقه صغيرة ديال التحميره. غنوضع جوج وريقات ديال سيدنا موسى، غنضيف واحد الضريس ديال الثومه، معلقه كبيرة من مركز الطماطم، ومعلقة كبيرة ديال المعدنوس. غنضيف خويه ديال الزويته البلدية، وغنوضع في الاخير واحد ربع كاس ديال الماء. غنخلط هاد العناصر مزيان، غنغطي الطاجين وغنديه على النار ما تكونش عالية، ونخليه كيتشحر على خاطرو تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. من بعد ما داز واحد 10 ديال الدقائق غنزولو وريقات ديال سيدنا موسى، غنضيف عليه جوج حبات ديال البطاطس اللي قطعتهم على شكل مربعات. بالنسبة للكميه فهي كتبقى حسب عدد افراد الاسرة. غناخذ واحد المعلقة وغنبدا نشرمل البطاطس ديالي باش تشرب ليا المذاق ديال التتبيله. دائما النار تكون مهيله. من بعد غنجيب حبه واحدة ديال الفلفل اللي سبق ليا وشويتها، وتكون حسن الا كانت الفلفله حمراء. غنقطعها على شكل شرائح وغنضيفها. فالاضافه ديال الفلفله كتعطينا واحد المذاق ديال ال fumé. غنغطي الطويجين ونخليه كيطيب على النار دائما تكون مهيله. بعد ما داز تقريبا واحد 30 دقيقة غنقلبوه، غنلقاو باللي البطاطس ديالنا طابت. غنضيف عليه كرات ديال الكفتة، انا استعملت الكفتة ديال العجل، كتجي زوينة في هذا النوع ديال الطواجن اللي سبق ليا وتبلتها بشوية ديال الملح، شوية ديال الابزار، شوية الكمون، الربيع والقليل من توابل اللحم. غنستمر على هذه الكيفية حتى نكمل وضع الكرات الكفتة ديالي كاملة. غنوضع جوج مزيودات ديال الحار، غنضيف عليه شوية ديال الزيتون الاخضر اللي سبق ليا وغسلته مزيان من الملح. غنسد الطاجين ونتسناو على الكفتة ديالنا حتى طيب ونقدموه بالصحة والراحة. الطويجين ديالنا بعد ما وجد زينته بشوية ديال الربيع مقطع، رشيشه خفيفة ديال الكمون، خويط ديال الزويته البلدية. كلمسه اخيرة الطويجين ديالنا كيجي معلك بنين ساهل، كيستحق التجربة، جد اقتصادي وديال هذا الصاد. كنتمنى هالفيديو ديال هذا النهار ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساوش خليو لي واحد ال like وتبارطاجيو القناة مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، والى وصفه قادمة ان شاء الله.